مشاهدينا الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم تريكات شوكس. حلقتنا النهاردة عن الخطوبة، موضوع شيق جدا. الخطوبة طبعا انتوا عارفين دلوقتي الخطوبة بقت صعبة جدا جدا بالنسبة للشباب أو الجواز عامة. يعني زمان كانوا بيقولوا علشان تتجوز يبقى بتكمل نص دينك، دلوقتي الجواز بقى عامل زي الحج لمن استطاع إليه سبيلا. كل حاجة غليت، العفش غلي، الذهب غلي، الخطوبة نفسها اصلا غليت. بتفضل خاطب بقى وكل شوية تجيب حاجات لخطيبتك، بتجيب حاجات باكتر من تمن الخطوبة. واللي اجمل من كده ان في مواقف كتيرة قوي بتحصل لنا في الخطوبة. يعني جالنا على رسائل على صفحة البرنامج موقف كده بيقول ان واحد كان رايح يخطب واحدة، فهو قال لها ان هو يعني وصل لها رسالة ان هو عايز يشوفها على طبيعتها. بس هو اتصدم الحقيقة، راح لقاها لابسة شبشب بلاستيك وجلابية بيت قديمة، وقاعدة بشعرها منكوش ومش حاطة اي حاجة في وشها. اتصدم، هو ما كانش يقصد طبيعتها دي، هو يقصد طبيعتها يعني ما تقفرش، ما تعملش ميك اب كتير، ما تعملش حاجات اوفر. لكن هو اتصدم بالحقيقة البشعة. احنا بنقول ايوه لما يجي حد يخطبك ما تقفريش في الموضوع عشان ما يتفاجئش بعد كده بعد الجواز. لكن مش معنى كده ان انت تظهري الحاجات الوحشة دي مش سلبيات، دي حاجات وحشة. وفي مواقف كتير قوي جات لنا. يعني مثلا طب افرض لو انت رحت تخطب وبعدين دخلت، وفجأة بعد ما دخلت وقلعت الجزمة اكتشفت ان انت لابس الشراب فردة وفردة، هتعمل ايه؟ او ان انت رحت تخطب وخدت معاك علبة شوكولاتة، وبعدين ابو العروسة خدها منك وقعد ياكلها كلها وانت قاعد، وبعد ما خلص اكلها قالك انا ما عنديش بنات للجواز. كل دي مواقف بتقابلنا في الخطوبة. طيب احنا عايزين نوصل لايه في الحلقة بتاعتنا؟ عايزين نقول ان الخطوبة دلوقتي بقت صعبة جدا، والمواقف اللي بتحصل فيها اصعب. يعني بنقول لاي اب تساهل في الموضوع. يعني خليك رحيم، انت برضو بيبقى عندك ولد وعارف قد ايه الحاجات دي بتبقى غالية ومصاريف عليه وكده. يعني بلاش تقوله شقة تمليك، لازم شقة تمليك، ولازم بنتي يتكتب لها قايمة ب300 ألف زي بنت عمتها، ولازم تجيب لها شبكة ب50 ألف زي بنت مساعد جارتنا، هي مش أقل منها. على فكرة الموضوع عادي جدا. يعني انت ممكن عشان خاطر لو بنتك عايزة الشخص ده او هو شخص مناسب تتغاضى عن حاجات كتير. يعني خليك رحيم، موافق بأي حاجة، مش لازم شقة تمليك، ربنا بعد كده يكرمه ويقدر يجيب شقة تمليك. ممكن دلوقتي يتجوزوا في شقة عادية، يجيبوا عفش عادي، مش لازم دهب كتير. يعني دبلة، يعني الدهب اصل كده كده الدهب بتاعه هو مش بتاعك انت، بتعجزه وبتقول له انا عايز دهب ب50 ألف. طب ما هو ال50 ألف دول يجيب بيهم عفش. طولت عليكم، تعالوا معانا هنشوف تقرير للفنان الكوميدي احمد الشوكس ومواقف اتعرض لها وهو رايح يخطب. استنوني بعد الفاصل. السلام عليكم. هنتكلم معاكم النهارده في موضوع الحب، وفي موضوع وتجربة أحمد مر بيها شخصيا وعايزين نحكي لها عنها النهارده. كده وش كده احكي كده وش اه عن الموضوع. احكي عن الموضوع مش أنا مستغرب. مش النهارده عيد ميلادك؟ ما مش عايزين بقى ايه نضيع الوقت بقى في عيد ميلادي والكلام كل ده. سنه وانت طيب. وانت طيب. فين التورته بقى؟ تورته في كدن الشعب. والله يا محمد، هو اول حاجه يعني الحب جميل، الحب جميل جدا. اكيد. الحب بيغير حياه الانسان، بيشجع الواحد على حاجات كتيره بيتمنى ان هو يعملها. والحب طبعا مطلوب في حياتنا. اكيد. انا فكرت يعني انت بتكلمني خلتني افكر في
وانا بحب. يمكن الحب ده ما بيجيش غير مره واحده زي ما بيقولوا. التانية دي بتبقى زي الاستبن، زي الانبوبه. زي الانبوبه. مش في انبوبه استبن في الحب. طب نخش في الموضوع. انا كنت بحب واحده في الكليه. ايوه. والكليه طبعا خلاص وقت الدراسه انتهى، وكل واحد راح لحاله يعني. هي كانت بتقول لي ان احنا هنفضل مع بعض على طول. اخر يوم ما شفتهاش تاني. بعتني يعني. فانا اتجننت، بس هي حبتني يعني، هي حبتني وانا حبيتها ايوه، حب يعني. واضح واضح. اه بجد يعني، يعني عايز اقول لك حسيت بحب رهيب في الوقت ده. ومن بعديها انا ما حبيتش تاني. فالمهم انا طبعا بعد الكليه حبيت ان انا اوصل لها، ما عرفتش. فوصلت روحت البيت. يعني في يوم كده خلاص حسيت ان انا مش قادر، وحسيت ان انا هتجنن. طبعا الحب ليه اضرار برضه يعني، الحب ليه اضرار على اي قد ما حاجه هو طبعا، حلو. اه. بس لكن لازم نحب بعقلنا. التهور في الحب مش كويس. اكيد. فالمهم انا روحت البيت فبقول يوم كنت متضايق، فبقول لماما انا عايز اخطب. قالت له ماله يا ابني، انت خلصت جامعه من حقك تخطب. قلت لها طب يلا. قلت لي يلا ايه؟ قلت لها دلوقتي والله عايز أخطب. والله العظيم اقسم بالله والله. قلت لها دلوقتي انا عايز اخطب. قالت لي يا ابني اصبر، انت لازم تاخد ميعاد ولازم تاخد. انا راح اكشف العمليه فعلا. مش انا راح اكشف اخد مش ميعاد يعني، بسهوله انا مش كده عارف يعني، احدد. انا اصل السن ده يعني ايه السن ده، انت ما عندكش خبره. هو فعلا لازم سن تاخد التهور ميعاد. طبعا. انا يعني انت ممكن تروح تلاقي اربعه قاعدين في نفس قاعدين. اربعه عايزين يتقدموا. فقلت لها ماما بص، هم اول ما يلاقوا احمد سعيد داخل عليهم هيعملوا فرح. بجد قلت لها فالمهم انا قعدت اقنع امي طبعا انا باختصر لك مش موافقه خالص نهائي. اكيد اي حد مكانها مش هيوافق. نهائي والله العظيم. المهم انا خطفتها بالاكراه. وش كده قلت لها لازم هتجنن بقى. هتيجي معايا يعني، هتيجي معايا والله العظيم هتجنن. فالمهم المشكله انا مش عارف العنوان. انا كمان. فاكر ان هي كانت قايله لي جنب مركز الشباب، وقعدت اتذكر كده. فانا جاي لك بقى واحنا ماشيين. تمام. تمام. انا نطيت في بنطلون البيجامه مع التيشيرت كده. مش عارف والله لبست انت ايه. طبعا لما صدقت امك انا حاسس ان انا كنت لابس جاكيت، بس جاكيت طويل، جاكيت بتاع ابويا الله يرحمه. مش عارف جاكيت بتاع مين، لقيته متعلق حاجه كده طويله على الركبه، قلت هو كان نازل البسها على الركبه. خلاص. وما لقيتش قميص، مش عارف لبست ايه تحتيه، مش فاكر. المهم انا ماشي في الشارع، خدنا تاكسي وانا والحاجه. فمشينا، فامي طبعا رافضه الموضوع وزعلانه. قلت لها بقى خلاص ابنك راح يتجوز، فكيها بقى. فالمهم احنا بسأل، نزلنا كده عند مركز الشباب اللي هي كانت قايله لي عليه. فبسأل واحد كده عند السوبر ماركت، فبقول له هو اسمه عم سعيد. بقول له عم سعيد ساكن فين؟ قال اعوذ بالله. قلت له ايه يا عم في هو ملبوس ولا ايه؟ قال اعوذ بالله. فانا اتخضيت. فالراجل عجوز تاني، فبقول له لو سمحت. قال لي نعم يا ابني. قلت له عم سعيد. قال لي امشي امشي. ايه يا جدعان عم سعيد ده عليه؟ عم سعيد ده ماله ده؟ مش عارف ايه شكله الحكايه. قصه وحكايه. اه بس ست كده كبيرة برضه، وقفتها قلت نجرب مع الست ديت. قالت لي عم سعيد في البيت اللي هنا كده. فقلت الحمد لله وصلنا للبيت يا محمد، الحمد الحمد لله لله. الحمد دخلنا لله. انا والحاجة البيت. فين بقى الشقة؟ انا مش عارف فين الشقة. فدخلنا الشقة، خبطنا لقيتنا موزة كده، موزة محمد. مش دي العروسة؟ امي بتقول لي دي العروسة. قلت لها دي العروسة. دخلنا قعدنا. تمام. فقالت اهلا وسهلا. هي بتفتكر ان امي صاحبة امها او حاجة زي كده يعني. فبتقول لي تشرب؟ قلت لها برتقال. على طول بوش كده يعني. مفيش كسوف. لا برتقال حلو. برتقال حلو. انا كان معايا علبة شوكولاتة. بيهدي بس الاعصاب. بس انا ايه مش عايز ادي الشوكولاتة إلا لما ايه اتاكد ان انا هخطبها. ما قلت ايه ما ارجعش فاضي. ممكن ما الاقيش عم سعيد يرفضه، اخرج مليان معايا طبعا حاجه طبعا يعني. استبني برضه الانبوبه. فالمهم امها دخلت كده، فالسلام عليكم. ست كده ما شاء الله يعني، حاجه كده الله طول اكبر. بعض. حاجه فقالت مين؟ ف مين انتوا؟ فامي بتقول لي يا ابني جاي يخطب بنتي. امي دبستها. انت عارفين طيب بنت مين؟ مش عارف. قلت لها عم سعيد. قلت لها عم سعيد فوق.
امي قالت لي يا ابني يا ابني مش انت قلت دي العروسه؟ قلت لها خلاص يما خلاص. قالت لي هتبقى يلا يلا يلا. يلا يلا. قلت لها طب البرتقال البرتقال السما. قالت لي يلا. هم طلعنا. قالت هي في شقه 4 واحنا طالعين على السلم، ففي سلمه مكسوره خالص يا محمد يعني. مش عارف الناس بتطلع ازاي، تقريبا الناس بتطلع ما بتنزلش، في ناس اكيد بتنط على طول. بتنط على طول. فالحاجه ايه، انا عمال ايه اشدها عشان تطلع السلمه، مفيش، اشد مفيش، اخر ما زي شلتها وجريت. احسن حاجه. فبتقول لي يا ابني طب واحنا نازلين ازاي؟ قلت لها ننزل من السطوح. المهم وصلنا لعم سعيد، خبطنا على الشقه رقم 4، لقيت لك يا محمد واحد كده كرش طالع في الشارع، كرشه محذوف يمين. يعني عباره عن كرش. بجد واحد طالع كده فانلة محمقات وايه كرشه باين. يا سلام. يعني الفانلة جايه له لحد هنا، ما اعرفش ليه كرشه. مش هيلاقوا مقاس الفانيلا. مقاس استحاله. فالمشكله بقى ايه، ان هو قفل الباب، وانا قلت لهم اول ما يشوفوني هو ما يعرفنيش. قلت له يا عم انت يا عم علبه شوكولاته ب 200 جنيه يا عم انت يا عم، وديب بديب بديب بخبط فتح. قال لي ما انا اسف بس الزبال بيجي في نفس الميعاد. قلت له زبال مين يا عم؟ خش يا حاج اهو. قال لي اقلع الجزمه. قلعت الجزمه، دخلت، الراجل خد علبه الشوكولاته وجري. قعد ياكلها في ساعتين. المهم دخل قعدنا، فلقيت ايه طبعا قلعني الجزمه، اول مره اقلع الجزمه محمد. قلعت الجزمه وانا قاعد، فلقيت امي عماله تضحك. يا امه في بتضحك على ايه؟ بتقول لي بص لرجلك. بص لرجلي يا محمد، لقيت لك فرده شراب ابيض وكحلي، مش ابيض وسمني، لا كحلي. يعني كمان اللونين غير بعض خالص. هي غلطه شرابات. هو المشكله بقى ايه، ان انا في البيت، فانا استعجلت، الدنيا ضلمه وايه بقى، وفاهم اي حاجه في اي حاجه. فرحت فبيقول لي، فبقول له انا جاي اتقدم لبنتك وكده يعني. فقال لي ازيك يا حاتم؟ ما انا عارف والله العظيم. ازيك يا حاتم؟ ما انا عارف ان انت جاي. امي تقول له مين حاتم ده؟ قلت لها اما مشيها حاتم ده لو عارف. ياما حاتم احسن من احمد سعيد ده، لو عارف ان انا احمد سعيد. انا كنت بتصل بيه من الفجر يا محمد، البيت كله بيصحى. طبعا. وبعدين مش مره واحده، لا 29 مره مثلا ورا بعض، ديب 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 اتصالات على التليفون الارضي. فالتليفون انت عارف التليفونات بتاعت زمان اللي هي زي المطافي ديت. كمان انت بتقول الفجر يعني صحيت الناس كلها. هي اللي بتقول لي يا احمد اتصل مرتين 4 بس، بلاش اعمل ازعاج. بتقول لي التليفون بتاعنا خطير يعني. هو التليفون رن وانا قاعد يعني، انا اتخضيت. فالمهم فبيقول لي فين ابوك يا حاتم؟ يا اما مشيها بقى حاتم بقى خلاص مش احمد سعيد. فقالت له لا ده احمد سعيد مش حاتم. اهلا. انت بقى احمد سعيد اللي عامل لنا ازعاج، وربنا انا ما بعرف انام منك يا جدع، حرام عليك، حسب الله ونعم الوكيل فيك يا جدع وكده بقى، فاهم بقى الصوت بدا يعلى. فانا بصيت لامي، مش قلت لك مشيها احمد سعيد يا امه؟ قالت لي مش انت قلت اول ما يشوفوني هيعملوا مش هيعملوا؟ فالمهم لقيت لك الدنيا باظت. قال لي اسمع اديني رقمك وبتصل بيك، وربنا الحكايه دي من 13 سنه. تفتكر ممكن يتصل بيها محمد سعيد؟ هو اكيد هيتصل في يوم من الايام. اللي احنا استفدناه من التقرير ده ايه؟ ان احنا بنقول يا جماعة اي حد عاوز واحدة يدخل البيت من بابه، ما يلعبش بمشاعرها، علشان هو عنده اخت وعنده بنت عم وعنده ناس قرايبه كتير بنات. فياريت يا جماعة لو حد الشباب عامة ما يلعبوش بمشاعر البنات ويدخلوا البيت من بابه على طول. ويا ريت كمان الابهات ما تحطش العقده في المنشار للشباب، علشان دلوقتي الدنيا كلها بقت غلا، وهم دلوقتي ما بقوش قادرين يعملوا اي حاجه. يعني لو الاب قادر ان هو يساعد خطيب بنته يساعده، وهيكسب ثواب، وهيكسب ان هو خلى بنته تاخد الشخص اللي هي عايزاه. هنطلع تقرير دلوقتي مع زميلتنا مي خضير، وهنشوف رأي الشارع المصري في موضوع الخطوبة ده. استنوني بعد الفاصل. احكي لي عن موقف حصل لك في صالونات او خطوبة. مرة حصل زمان يعني من أولى كلية تانية كلية، خطبت واحدة بس كانت تبع الحاج بقى، تمام. وبعدين كنا جايبين لها كيلو موز. معاك كيلو موز؟ اه كيلو موز. بس اسأليني بقى على حاجات تانية يعني، سيبك انت قلت خطبت 3 مرات. انت بتفضحيني؟ ايه اللي حصل؟ ده أنا خطبت مرتين بس.
ايه اللي حصل بقى؟ لا احكي لي ايه اللي حصل؟ العروسه كانت بتهرب مني على طول بتهرب؟ عشان انا فوتوغرافر بصور على طول يعني كده. خايفه منك ليه؟ لا مش خايفه مني، عشان تصوير على طول ايه بنات وبتاع. غيرانه يعني؟ بيغيروا والله. ولا حاجة يعني. كان باباها جه عندنا البيت وكان بيتكلم. هو أنا أساسا كان في علاقة ما بيني وما بينها من واحنا صغيرين، كنا عارفين بعض بقالنا كتير. فالحمد لله يعني باباها جه ورفضني. هو ليه؟ ايه السبب؟ ايه؟ ايه السبب؟ ايه مفيش، عشان بنته في جامعة كاليفورنيا كوليدج بتاعة المضيفات، وكان شرط أساسي إن أنا أبقى طيار. فطبعا قدمت جوية مرتين واترفضت. فطبعا بعد ما اترفضت قال لي مفيش نصيب ومش مفيش نصيب، يعني هو ربطني بحاجه معينه. هو طلب منك ايه؟ اول ما طلبش حاجه هو. يعني قفلها من الباب للطاقه. ايوه عشان ما طلعتش طيب. علشان مش زي بنت. ايوه، مع ان على فكره احنا اغنى منه وفي نفس الوقت هو عارف ان انا عندي شقه وعندي كل حاجه وجاهز من كله. جبت معاك ايه وانت رايح انت داخل عليه؟ بوكس شوكولاتات كبير، تمام، وتورتايه، تمام، وفي الاخر خدوهم برضه. خدوهم يعني ما خدوهمش وانت ماشي؟ لا، كنت اقدر اخدهم وانا ماشي عادي مش مشكله. كان يومها كان جاي لي عريس الكلام ده، وكان داخل ايده فاضيه، وما كانش جايب حاجه. ما كانش جايب حاجه بقى، مش جايب حاجه خالص معاك ولا اي حاجه. وايه اللي حصل؟ كنا جايبين له جاتوه الكلام ده، وكان جايب بقى انا اللي قدمنا له حاجات كلها كلها. كان الحاجات كلها وفي الاخر ما جاش تاني ولا جه؟ لا ما جاش تاني، طفش. والله جواز الصالونات انا الاول ما كنتش معترفه بيه، بس بعد ما جالي جوزي اللي انا متجوزاه دلوقتي صالونات، بجد انا اعترفت ان هو فعلا في حب بعد الجواز. فعلا مش موضوع صالونات واكشن ومش هتعيشي حلوه ومش هتبقي مبسوطه، بالعكس ربنا بيكرمك ويبارك لك في الحاجه دي. وربنا بيرزقك فعلا برزق حلال، حب حلال، علشان انت مشيتي صح ومشيتي بدخولك دخول الزوج من الباب، وان انت كان في قبول بعد صلاه الاستخاره. ربنا كرمك وربنا وفقك وكان في قبول وكان في راحه نفسيه جدا. احكي لي عن الموقف اللي حصل ساعتها. قاعده انا والله هو انا كنت محروقه جدا ومكسوفه ووش احمر وخجوله، وهو برضو كذلك. ودخل بعلبه الجاتوه وتعرف عليا وتعرفت عليه. هو بدأ السلام عليكم، انا اسمي فلان الفلاني، وانا قلت له كذلك انا معايا كذا، مؤهلاتي كذا، مؤهلاتي كذا، شغال كذا، وانا كذلك انا لسه طالبه، تمام. فرحنا بعد كذا. هو كان قبلها شافني برضو، كان صلي صلاه الاستخاره، فكان في قبول بعد القبول شويه. ما فيش، بس اتكلمنا، ابتسمت ابتسامه، هو كذلك، وقعدنا شويه وانا اتكسفت ودخلت. مفيش، بابا رحب بيه ومشي وصلوا صلاة الاستخارة وانا كنا كذلك. لقينا قبول، جه هم ووالدته واهله وقرنا قريت الفاتحة وبس. باباكي طلب منه طلبات صعبة؟ لا، بابا كان في جوازتنا كلها انا واخواتي بيسهل. انت قدرتك تجيب دهب ب10 ب20 انا موافق. انا اتجوزت صالونات. انا مش من الناس اللي هي شايفه ان جواز الصالونات بيفشل وانك تعيشي مع واحد مش بتحبيه. انا والله مش بقول كده عشان بصور، انا صورت معاكي عشان اقول كده. اصلا انا الناس بتحسدني على جوزي وتعاملوا معايا، ناس كتير مخصمانه عشان بيعلمني كويس. جواز الصالونات مش زي ما البنات. الراجل لو كويس، عن تجربه في عيلتي بقى، مش هقول هو مين عندي في عيلتي، بس لو هو وحش خدته عن حب سنين طويله بتحصل مشاكل وبيتطلقوا ضرب وخناقات. الراجل الكويس هيحببك فيه من اول قعده ليكي معاه. العريس جاب لك ايه وهو جاي؟ اول مره جه هو ومامته وما جابوش حاجه. تاني مره بقى جه كان جايب. تاني مره دي كانت دخلت العيد الكبير، كان اول يوم العيد الكبير او حاجه، وكان جايب معاه حاجه في لبس ترنج يعني، ومصحف اللي هو الفضيه، اللي هو المصحف في الكفر بتاعه، وكان جايب شوكولاته بقى، علبه شوكولاته. بس دي كانت في العيد بقى. باباكي طلب منه ايه؟ طلب منه حاجات صعبه ولا كان مسهل الدنيا؟ لا بصي، اولا انا بابايا متوفي، اخويا الكبير اللي قاعد معاه. احنا عندنا العريس الشبكه والحاجات دي العريس بيجيب قيمته. وعايزه اقول لك ان هو جواز صالونات، بس هو من اول يوم ما لزمهوش بمبلغ معين.
لا الذهب هم اتفقوا بس هي ماما قالت الشبكه هديه من عريس العروسه. هو قال انا ما قدرت اجيب بكذا بس ده مش قيمتها، انا عارف ان قيمتها اغلى من كده بكتير. دي كانت عندي، لو ما كانش جاب شبكه خالص كنت انا تمام مش عايزه اي حاجه بعد الكلمه دي. هو اتفقوا بالاتفاق بس مش هو قال حاجه وهو قال لهم رجع وهم قالوا لا ده ما ينفعش اصل بنت عمها اصل بنت، لا ما فيش كده. ورجعنا لكم بعد التقرير وشفنا رأي الشباب والبنات في موضوع الخطوبة ده، وشفنا ان في شباب كتير قوي بتقول ان اهل البنت بيعجزوهم وبيخلوهم ان هم مش قادرين حتى ان هم يتقدموا، وبيجيبوا لهم احباط علشان كل ما يروحوا يقولوا لهم احنا عايزين حاجات غالية، عايزين شبكة غالية، عايزين مهر غالي، عايزين شقة تمليك، عايزين عفش من المكان الفلاني. وفي شباب قالت ان لا اهل البنت بيكونوا كويسين جدا معاهم وكمان بيساعدوهم. وفي بنات قالت ان الشباب دلوقتي فعلا تعبانة في شغلها وبتحاول تكافح، وفعلا ان هم المفروض الاهل يبقوا معاهم ويتسامحوا معاهم. كل الرسالة اللي احنا عايزين نوصلها في الحلقة بتاعتنا ان احنا عايزين نقول لكل اب خليك رحيم. استنونا في حلقة جديدة من برنامجكم تريكات شوكس.